كان راجع من الشغل تعبان ومخنوق من الزحمة، دخل العمارة، ضغط على زرار الأسانسير وركب لوحده الدور الخامس الرابع الثالث، وفجأة نور الأسانسير طفى والمروحة وقفت وكل حاجة حواليه سكتت، بس قلبه هو اللي بدأ يدق أسرع. بيحاول يضغط على الزرار، مفيش فايدة، الباب مش عايز يفتح، مش راضي يتحرك، والدقايق بتعدي كأنها ساعات، والمكان الضيق بيخنق أكتر مع كل نفس. في اللحظة دي التصرف الغلط ممكن يحول الموقف من عطل بسيط لكارثة، وعلشان كده لازم نعرف تعمل إيه لو الأسانسير عطل بيك. أول حاجة لازم تبقى عارفها قبل ما تقلق إن الأسانسير إن شاء الله مش هيقع بيك فجأة زي ما بنشوف في المسلسلات. الأسانسيرات الحديثة مصممة بأنظمة أمان قوية جدا، يعني حتى لو حصل عطل فيه في فرامل أوتوماتيك بتمسك الكابلات، وفي نظام حماية بيمنع سقوط كابينة الأسانسير بأي شكل. وتخيلوا معايا إن إحصائيا الأسانسير أكثر أمانا من السلم العادي. الحوادث اللي بتحصل على السلم العادي أكتر من اللي بتحصل في الأسانسير، وحوادث سقوط الأسانسير الكارثية نادرة جدا، وبتحصل بس في حالات الإهمال الشديد اللي تقريبا مش بتكون موجودة في المباني المأهولة بالبشر. فدلوقتي بعد ما اطمنا إن الأسانسير احتمال وقوعه ده قليل جدا، خلينا نعرف مع بعض إزاي تتصرف لو لقيت نفسك محبوس في الأسانسير. أول حاجة لازم تخلي بالك منها إنك ما تعملش الحاجات اللي هنقول عليها دي. ما تخبطش على الباب بجنون ولا تهز الأسانسير. أول رد فعل عند أي حد ممكن يكون إنه يبدأ يخبط بشكل هستيري على الباب أو يهز الأسانسير أملا منه إنه يتحرك، لكن ده ممكن يخلي المشكلة أسوأ. الأسانسيرات فيها أنظمة أمان، وأي حركة غير محسوبة ممكن تسبب إنه يتحرك بطريقة غير متوقعة أو حتى تعطل الفرامل تماما. ده غير إن الخبط الجامد ممكن يسبب انهيار الأعصاب ليك وللي حواليك كمان، وده هيخلي الموقف أصعب. فبدل ما تهز الأسانسير وتخبط بشكل هستيري، ركز في إنك تلاقي حل تاني. تاني حاجة، ما تحاولش تفتح الباب بالقوة. لو الأسانسير واقف بين دورين وفتحت الباب بالعافية، ممكن تلاقي نفسك في مساحة ضيقة بين سقف الأسانسير ودور تاني، فمش هتستفيد أي حاجة. ولو الأسانسير اتحرك فجأة لا قدر الله، ممكن تتعرض لإصابة خطيرة. ده غير إن الأبواب مش بتتفتح بسهولة لأنها بتكون محكمة الإغلاق، وده من ضمن أنظمة الأمان في الأسانسير. فمحاولتك لفتحها مش بس صعبة، لكن كمان ممكن تخليها تعلق أكتر. ما تفكرش تنط من الأسانسير حتى لو الباب مفتوح نصه. في بعض الحالات الأسانسير ممكن يقف بين دورين ويتفتح الباب بشكل جزئي، ساعتها ممكن تحس إنك أقدر أطلع منها، إيه المشكلة؟ لكن الحقيقة دي مخاطرة كبيرة جدا، لأن لو لا قدر الله الأسانسير اتحرك فجأة، ده ممكن يخليك تتعرض لخطر السقوط أو إنك تتحبس بين الباب والأرضية، وده هيعرضك لإصابة خطيرة وممكن تؤدي بعد الشر للوفاة، وده حصل بالفعل في حوادث مشابهة. الخروج من الأسانسير لازم يكون بمساعدة فريق الطوارئ المختص. طب المفروض نعمل إيه؟ أول خطوة، حافظ على هدوءك وتنفس بعمق. أول حاجة لازم تعملها إنك تهدي أعصابك، لأن الفزع مش هيفيدك، بل بالعكس هيخليك تتصرف بطريقة غير عقلانية. خد نفس عميق واطمن إن الأسانسير مش هينهار أو هيقع، لأنه مصمم بأنظمة أمان زي ما قلنا بتمنع سقوطه الحر حتى في حالة انقطاع الكابلات بتاعته. وخليك عارف إن حالات عطل الأسانسير بتحصل كل يوم، وفي الغالب بيتم حلها في وقت قصير جدا. تاني خطوة، اضغط على زر الطوارئ. كل أسانسير فيه زر طوارئ، شكله غالبا بيكون دائري كده ولونه أحمر أو أصفر. لما تضغط عليه هيطلع صوت جرس عالي علشان ينبه الأمن أو المسؤولين في المبنى إن في حد محبوس. في بعض الأسانسيرات الحديثة زر الطوارئ بيكون متصل بخدمة دعم فني مباشر، وهتسمع صوت شخص بيرد عليك من خلال مكبر الصوت اللي بيكون في الأسانسير. ثالث خطوة، استخدم الموبايل لو في شبكة. جرب تتصل بالأمن أو حتى بشخص تعرفه عشان يبلغ الإدارة. لو الشبكة ضعيفة جرب تبعت رسالة بدل الاتصال، لأن الرسائل ممكن توصل حتى مع ضعف الشبكة. حاول ترفع الموبايل ناحية الزوايا أو قريب من باب الأسانسير، لأن الشبكة هناك بتكون أقوى. رابع خطوة، جرب تضغط على زر الدور الأقرب. ممكن يكون العطل بسيط، فجرب تضغط على زر الدور اللي تحته أو اللي فوقه. ممكن الأسانسير يتحرك ويفتح تلقائي، لكن خلي بالك اضغط على زرار واحد بس، وما تفضلش تدوس على كذا زرار مرة واحدة عشان ما تلخبطش النظام الإلكتروني للأسانسير. لأن لو لخبطت النظام الإلكتروني للأسانسير عن طريق الضغط العشوائي، ممكن الأسانسير يقف تماما وما يرضاش يتحرك، لأن بعض الأنظمة بتفسر الأوامر المتكررة على إنها خطأ، فبدل ما يتحرك ممكن يقفل نفسه ويبقى لازم تدخل فني. أو ممكن الأسانسير يتحرك بشكل غير متوقع، أو حتى النظام ممكن يعيد تشغيل نفسه ويزود مدة التعطيل، لأن بعض الأسانسيرات الحديثة بتعمل ريست تلقائي لو حصل ضغط عشوائي، وده ممكن يخليك مستني وقت أطول لحد ما يرجع يشتغل. وفي بعض الحالات الطوارئ ممكن يبطل يستجيب أصلا، لأن الأنظمة الذكية ساعات بتعمل قفل أمان لو استقبلت أوامر كتير متضاربة، وده ممكن يخلي زر الطوارئ مش شغال لفترة، ده أكيد إحنا مش عايزينه. خامس خطوة، لو الأسانسير حرارته عالية حاول تقلل التوتر. خد نفس عميق من الأنف، احبسه 4 ثواني وبعدها طلعه بهدوء من بقك. كرر التمرين من 5 ل 10 مرات لحد ما تحس إنك بدأت تهدى. في بعض الأسانسيرات التهوية بتكون ضعيفة، ولو قعدت تتوتر أو تتحرك كتير جسمك هيبدأ يسخن وهتحس إنك بتتخنق.
حاول تشتت نفسك بحاجه، ممكن حتى تعد من 1 ل100 بشكل عكسي عشان تركز في حاجه تانية. لو في فتحه تهويه فوقك ما تحاولش تخرج منها، لكن خليك قريب منها عشان تستنشق هواء نقي. لو معاك ميه اشرب، لان الجفاف بيزود الاحساس بالارهاق والحراره. ولو ما عندكش ميه بلل شفايفك بلسانك عشان تحس برطوبه بسيطه. ويفضل انك تفضل قاعد بدل ما تقف، لان الوقوف والمشي جوه الاسانسير هيخليك تسخن اكتر. فالافضل انك تقعد على الارض مستريح، ولو الاسانسير صغير ومش مريح حاول تسند ظهرك على الحيطه وتريح جسمك عشان ما تحرقش طاقه اكتر من اللازم. كلم نفسك بايجابيه، ما تسيبش القلق يسيطر عليك. فكر نفسك ان الاسانسير مكان امن والعطل ده مش خطر. قول لنفسك بصوت هادي انا تمام، دي حاجه بسيطه وهتتحل قريب. او الاهم من كل ده ما تفكرش في اسوأ السيناريوهات، لان ده هيزود التوتر. سادس خطوه، لو التاخير طال حاول تلفت الانتباه بطرق مختلفه. لو مفيش زرار طوارئ او حد سمع صوت الجرس جرب تخبط على الباب بايدك، لكن بشكل هادي ومنتظم عشان تجذب انتباه اي شخص. استخدم قبضه ايدك او اي حاجه صلبه زي مفتاح او موبايل واخبط على الباب بايقاع ثابت زي كده، لان الخبط العشوائي ممكن يخلي الناس تفتكر ان الصوت جاي من اي حاجه تانية، لكن لو الايقاع منتظم هيشد انتباههم. لو في فتحه صغيره بين الابواب حاول تستخدم فلاش الموبايل كاشاره، حركه شمال ويمين بشكل متقطع عشان لو حد شافه يحس ان ده مش ضوء عادي. لو في مرايه في الاسانسير ممكن توجه الفلاش عليها عشان تعكس الضوء وتلفت الانتباه اكتر. لو سمع صوت ناس بره انده عليهم بصوت واضح وتقول انا محبوس في الاسانسير، ممكن تبلغوا الامن. ما تصرخش او تتوتر لان الصوت الهادي المفهوم هيكون اسهل للناس في الاستجابه. لو مفيش رد جرب تغير النبره شويه او تقرب بقك من الفتحه بين الابواب عشان الصوت يطلع اوضح. على قد ما تقدر حاول تخلي كلامك واضح ومفهوم وبدون انفعال. ما تضيعش كل طاقتك في محاوله لفت الانتباه، اعمل محاوله كل فتره، ولو محدش استجاب استمر في الحفاظ على هدوءك واستنى المساعده عشان ما تضيعش طاقتك وتستنفذها ولا قدر الله تتعب اكتر. وافتكر تاني الاسانسير مش خطر والمساعده هتيجي ان شاء الله. لو كل الخطوات دي ما حلتش المشكله فكر كده ايه اسوأ سيناريو ممكن يحصل. انك تفضل محبوس شويه، ما تقلقش ده مش خطر ابدا. الاسانسير فيه اكسجين كفايه حتى لو التهويه ضعيفه، وكمان معظم الاعطال بتتحل في اقل من ساعه. ولو الموضوع طول فرق الصيانه بيتم استدعائها فورا. ولو ما فيش شبكه اكيد حد في المبنى هيلاحظ ان الاسانسير متعطل وهيتم فحصه تلقائي. يعني في اسوأ الحالات هتنتظر شويه وقت بس. الموقف ده ممكن يحصل لاي حد، وعشان كده مشاركه المعلومات دي مهمه جدا. لو حصل معاك موقف زي ده قبل كده شاركنا تجربتك في التعليقات وقول لنا عملت ايه عشان نستفاد كلنا. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب لقناه فلسوفه، واستنوني في حلقه جديده من تعمل ايه، لان الحياه ساعات بتحطنا في اختبارات ولازم نكون ان شاء الله مستعدين ليها.